السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة الوحش البادج الإنجليزي. النهاردة إن شاء الله بإذن الله معانا ذكرين مستويين مختلفين. تمام، ده ليه تصنيف وده ليه تصنيف. تمام، إن كنت أول مرة تشوفنا أو أول مرة تتابعنا اعمل لايك وشير ومتابعة عشان يوصلك كل فيديوهاتنا وعشان تستفيد من الفيديو. تمام، وإن شاء الله بإذن الله أوصلك كل جديد. تمام. بالنسبة أنا كنا اتكلمنا قبل كده في موضوع النص والنص المحترم والذكر الانجليزي التلت والتلتين والانجليزي الشعبي والانجليزي الشامبيون. تمام. تمام. النهارده ان شاء الله باذن الله حبينا بس نوضح بس صورتين دول ذكرين. تمام. الذكر الاسبانجل ده اعلى حجما من الذكر السينمون. طبعا متهيألي الفرق واضح والجسم واضح. تمام، ماشي. بس انا حبيت ابين بس مع تعليق صغير بالنسبة للكلام. اول حاجة ذكر الاسبانجل ده ذكر نص محترم مش انجليزي. تمام. اما بالنسبة للذكر السينمون ده ذكر انجليزي تلت مش انجليزي شعبي ولا انجليزي شامبيون، ده انجليزي تلت. انا حبيت اوضح بس معلومة واقدر ابين التفاصيل اللي بين الذكر النص المحترم اللي الناس بتتكلم عليه ان هو انجليزي وبين الذكر الانجليزي التلت، لان في ناس كتير بتنزل نص زي الاسبانجل وتقول عليه انجليزي وبتعرض اسعار وارقام وحاجات كتير قوي كده احنا بنسمعها. الصراحه اول مره نسمعها السنه دي، يعني السنه دي يعني مش عارف جاي علينا بالخير كده بحاجات كتير كده. تمام، مع احترامي طبعا لرأي الجميع يعني، بس احنا بنتكلم في ايه؟ مش عايزين نضلل اللي ورانا، الجيل اللي جاي نضلله يبقى عنده المعلومة غلط، يطلع يبقى مش فاهم يعني ايه انجليزي. يا جماعة صححوا المعلومات كويس عشان خاطر الجيل اللي جاي يتعلم صح. في ناس كتير لسه بتخش الانجليزي لاول مره، وفي ناس كتير بتربي عصافير ما تعرفش اي حاجه عن الانجليزي، فلما تيجي تسال سين او صاد او عين عن الانجليزي تديله المعلومه صح عشان ما يتضللش، لما يجي ما يضحكش عليه ياخد حته نص ب 5000 جنيه القص ويروح في الاخر يجي يعرف يبيع منها زغلول ما يعرفش يبيعه حتى ب 200 جنيه. كلام ما يرضيش ربنا. يا ريت يا جماعه نحدد الطير عشان نقدر نتكلم عليه ونقدر نوصفه صح. تمام. طيب عشان نعرف الفرق ما بينهم ايه، اول حاجة الذكر السينمون في عقد، في محاسن عند الخدود. تمام، في سن التكشيرة. تمام، في حجم بسم الله ما شاء الله، بص ديله واصل لحد فين، عصفور مفرود، حجم كويس. تمام، محاسنه على قده بالنسبة لإنجليزي تلت. تمام، العقد كويس معقول ماشي، القتب موجود، التكشيرة موجودة. تمام، بخلاف الذكر النص الاسبانجل، بص دماغه عاملة ازاي مع انه حجمه اعلى، يعني حجمه كجسم الاسبانجل ادخل. تمام، بص كده بالنسبة للاسبانجل، بص العقد عنده عامل ازاي، بص عند محاسن خدوده، بص عند في ظهره مفيش قتب. تمام، حجمه مش نفس طول الذكر التاني. تمام، في فرق بين العصفورين، احنا لو وزننا الاتنين هنلاقي الاسبانجل اتقل، اما السينمون اطول في محاسن. تمام، ذكر مظبوط ماشي، برضو في تكشيرة طبعا تكشيرته على قده طبعا. تمام، مش نفس كده، الريش بيبتدي نازل على العيون. تمام، تبص على خدوده مع دقنه مع العقد تحس ان هما متناسقين مع بعض. تمام، مع ريش الصدر خلاف جدا الذكر الاسبانجل. تبص كده عند عينيه، ممكن نقرب بالكاميرا. تمام، بص كده عند عينيه العين واضحة. تمام، الدقن صغيرة مفيش عقد، العقد صغير. تمام، الريش تلاقيه بعيد سن عن ريش الصدر لازق في الدقن. تمام، غير الذكر السلمون.
الذكر السينامون نرجع تاني نبص عليه كده. تمام، نبص نشوف العقد نازل فين، تقريبا لحد نص صدره. تمام، ريشة عريضة، جميل، في خدود بألوان تبين ان ده ابن حاجات زرقاء. تمام، او حاجات رمادي. تمام، بالنسبة للخد الرمادي او الخد الازرق ده يقول لك الاهالي كانت ايه. تمام، وبرضه ديت في علم الغيب والله اعلى واعلم، بس دي على حسب خبرتنا في المجال. تمام، نبص للعيون، الريش بيبتدي ينزل على العين زي ما انتم شايفين. تمام، يبتدي فيه قورة للدماغ زي ما انتم شايفين كده. يعني العصفور لو وقف بوشه انت ما تشوفش عينيه. نحاول كده نلف كده، خليه يلف وشه. اهو بص كده انت مش شايف عينيه. ده كده انجليزي. تمام، كده انجليزي، بس بنقول عليه ايه؟ انجليزي تلت، فوق النص المحترم. تمام، تالي كده قدرنا نميز بين الذكر النص المحترم وبين الذكر الانجليزي التلت. عشان في ناس كانت بتسالني هو يعني ايه يا عم محمود انجليزي تلت؟ تمام، انجليزي تلت يا جماعه بتبتدي في محاسن الانجليزي. تمام، بصوره بسيطه، نفس الحاجات اللي بنشوفها في الحاجات الكبيره نفسها بس على صغير. تمام، نبص للعصفور، تيله مفرود، رجليه واقفه جنب بعض، بسم الله ما شاء الله. تمام، بينه وبين الاسبنجل حاجه تانية خالص. تمام، ده حاجه وده حاجه. ماشي، وربنا يا رب يبارك لصاحب النصيب. انا بس كنت حابب اعرض الذكرين دول عشان فيهم مستويين مختلفين، وفي ناس كتير قوي بتغلط فيهم بطريقه فادحه. مش هقول يعني بطريقه غير بطريقه فادحه. يا ريت يا جماعه بالله عليكم اللي ينزل سعر او اللي ينزل طير او اللي ينزل مواصفات يتكلم بما يرضي الله بس، عشان انت معلومتك للي بعديك امانه، عشان هو هيعلمها لغيره وهو التاني هيعلمها لغيره، وهيبقى جيل زي بالظبط اللي بيبني جبل على قش. فحرام، فلازم نوصل المعلومة كويسة. تمام، وان كنت اول مرة تشوفنا او اول مرة تتابعنا اعمل لايك وشير ومتابعة عشان توصلك كل فيديوهاتنا، وان شاء الله باذن الله اللي جاي احسن. ومع احترامي طبعا للجميع، لجميع الهواة وجميع الهواة، والرأي الجميع يحترم. بس يا جماعة احنا يعني في المجال بناخد مواصفات. تمام، حضرتك عندك ذكر ب200,000 جنيه. تمام، ومطلع لحضرتك حته زي الاسبانجل دي، حضرتك لما تيجي تديها تقول لي انجليزي؟ لا، هي حضرتك اسمها سرده. انا واخد سرده عش بتمنها بقى ايا كان تمنها، لكن ما يتقالش عليها انجليزي. وطبعا راي الجميع يحترم، وده رايي الشخصي. تمام، ما يتعممش على الكل. انا بس حبيت اقول رايي، وشكرا للجميع، وربنا يا رب يبارك لصاحب النصيب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.